السلام عليكم مرة ثانية من برنامج كلمة بكلمة. أكيد متحمسين للجوائز والمسابقات، راح نشوف وناخذكم جولة كلش حلوة ولطيفة، تعالوا ويانا. أكيد اليوم مسابقاتنا وجوائزنا راح تكون مقدمة من شركة بكتاش للسفر والسياحة، فتعالوا ويانا نستمتع. هذا البرنامج برعاية شركة بكداش للسفر والسياحة. اليوم ضيفتنا حلوة ومميزة بنفس الوقت، شفناها تتمشى وقلناها تعالي خلينا نسأل شوي عن التاريخ. مرحبا. اهلا وسهلا. عارفين عن نفسك؟ كمال من بغداد. اهلا وسهلا، شنو هواياتك؟ اكيد المطبخ مو؟ ايه عادي، لا قراءة، مطالعة. تحبيها؟ okay. إيه. شنو أكثر أكلة طيبة عمل تسويها؟ يدوي. صدق؟ شنو تسوين عمل يدوية؟ والله احب الحياكة اكثر شيء. حلو. اي تطريز. كلش حلو. نمنم. شلونك بالتاريخ؟ نص ونص. راح اسالك كم سؤال سهل وبسيط وان شاء الله تعرفين وتربحين ويانا جائزة وتروحين سفره حلوة. إن شاء الله. okay يلا، عندنا اول سؤال يقول اقدم كنيسة وين تقع في العراق؟ بكربلاء. بالفعل الكربلاء المقدس. كربلاء المقدس. عندنا عددي لي اللغات اللي بالعراق، كم عدد اللغات بالعراق؟ سبعة. اي. اي كردي. حلو. عربي. بين هنا سرياني. ضيفتنا شاطرة، حلو بعد. مسيحي. اي المسيحية. صابئي. سرياني، اي. سرياني. اي. اي. بعد عندك اثنين. سرياني. الارمن. لا، ارمن. اي، ولغة الغجر. يلا يعني سهل تشبيهها، خو ما شافني المخرج وانا هم زين بعيد. يلا خل اعطيك السؤال الثالث حتى تفوزين وياي الجائزة، إن شاء سؤال الله. سهل وبسيط ويعني الجواب مالته هاي لما كنا احنا نروح لهن. تمام؟ السؤال يقول لك عددين ثلاث اعمال للنحات العراقي محمد غني حكمت. اولا التمثال، شوفي هم اثنين بالكراده وواحد سميرة ميس. لا. لا. هذا فندق، هذا لا، فندق. لا. شنو؟ اي اكو فندق واكو مسرح سميرة ميس. بعد خلينا نعطيك واحد سهل، المتنبي. اي. كنا نروح المتنبي، تمثال المتنبي، وبعد يا تمثال الكراده معروف. تناول. يلا ذكري واحد بالكراده كنا نعرفه. بالكرادة التمثال. اي يلا حساعدك بواحد ثاني، كهرمانه. كهرمانة اي. اي، والثالث؟ شهرزاد. اي عافية، نقول لك الف مبروك، ربحتي ويانا جائزة مقدمه من شركة بكتاش، سفره سعيدة. الله يسلمك. ايش وقت السفرة لو مكتوب لنا؟ ايش وقت انت ما عندك تسافري شركة بكتاش تنتظرك وكل وقت. يلا. تسلمي. شكرا جزيلا، مع السلامة. بعد نذكرهم بهاي المعلومات القديمة وهم داخين اصلا ما يتذكرون هاي المعلومات، فانا اليوم دا اذكرهم، خليكم ويانا ومتابعين لنهاية الحلقة. هذا البرنامج برعاية شركة بكداش للسفر والسياحة. شنو رايكم اسالكم سؤال ولا اقول لكم تعالوا لقيت بنيه حلوة خلينا نروح نشوفها، بلكي الله تقبل. تقبلين صور وياك لو لا؟ اهلا وسهلا، مرحبا، شلونك؟ شنو الاسم بالخير؟ غسق. اهلا وسهلا غسق، شنو هواياتك ومواهبك؟ أني أكتب. اي حلو. بالإضافة إنه أني انطيني بس دراسي. ها okay، تحبين دراسة، شلونك بالتاريخ؟ ها. شلونك بالتاريخ؟ والله بالثالث أني ماخذة يمكن 97. آه. شو شاطرة. ها كيفي شاطرة، يعني اسمه شاطرة. طبعا. Okay. معي عندنا سؤال الاول يقول اين تقع اقدم كنيسة بالعراق؟ أقدم كنيسة بكربلاء. صحيح بالفعل. عددي لي اللغات بالعراق، كم لغة؟ لغات سبعة. ايه. عندي كردي، عندي صابئي، عندي مسيحي، عندي عربي، إيه. عراقي، صابئي، تركماني. ايه بعد؟ بس هذول. لا اكو بعد اثنين. اساعدها لو لا؟ اساعدها؟ دقيقة، عربي، صابئي، تركماني، كردي، مسيحي. اللي هي السرياني. سرياني، بس هذول ما أتذكرهم. Okay، وعندك اللغة الصابئية، وعندك اللغة الأرمنية. إيه، الألماني. اي اللغة الأرمنية، وعندك اللغة الغجرية. الغجر ايضا عايشين مو يمنا، ما ندري بيهم. شلون ال 97 بالتاريخ؟ حفظ، نحفظ مادة ونروح. مو بعدين ننساها. هم اصلا غلط يخلونا التاريخ، على شنو دي يخلونا اياه؟ والله بس بوقت الامتحان الحفظ، وهذا هو، ماكو داعي. عندنا سؤال لاخ يقول: عددي لنا ثلاث اعمال للنحات العراقي محمد غني حكمه، تعرفين؟ ما ماخذين هيك شيء. صدق؟ يعني انا معلوماتي على قد دراستي، يعني الوقت اللي خارج الدراسة يعني باعي. مسلسلات وافلام. باعي، هو تمثال يعني التماثيل اللي هو مسويهن. عندنا كنا نروح لهم. كهرمانة، عندنا المتنبي، عندنا شهريار، عندنا شهرزاد. ها هي ما راح اسال سؤال لاخ، خلينا نشوف. تعالي تعالي، خلينا ندور لها في السؤال صعب. شو ظني كلنا نعرفه، شنو السالفه؟ اكو حد غشش هالاسئلة لو شنو؟ لا لا. تعالي خلينا نشوف سؤال ثاني، نقول: في اي عام تم بناء ساعة القشله في بغداد؟ ما ماخذه هيك شيء اصلا، يعني داقش معلوماتي على قد دراستي. زين، شو رايك تروحين سفره؟ okay. راح سفره؟ اي، عطلة. يلا okay، جبرنا ناخذ سفره عيني ونقول لك الف مبروك، ربحتي ويانا السفرة كلش حلوة للشمال من شركة بكداش. الف مبروك، سفره سعيدة مقدما، مع السلامه. هسه تعالوا ويانا، بعدنا مستمرين وياكم بالمتسابقين بحلقات جديدة بضيوف جديدين. هذا شنو؟ هذا الشاب حلو. تعال تعال، ما ظنيت خربت الفيديو. تعال تعال يمي تعال. عرفنا عن نفسك وشنو هواياتك؟ اسمي عبد، عمري 18 سنة. حلو. شغل اشتغل هنا بالمروج، مكان مال العطور. حلو. هواياتي هي وحدة بس، الملاكمة. حلو. باع، هو عمره ايش قد؟ 18 سنه. باع، انا اكبر من عنده، بس تشوفون الفرق الطول، يعني هو العكس، احنا نمشي على الطول ما نمشي على العمر. شلون اقول تاريخ؟ والله كل شيء ما احب، بس الانجليزي. بس الانجليزي؟ لا عاد شلون حجاوب ويانا وتروح سفره؟ يلا. okay يلا، عندنا اول سؤال يقول: اين تقع اقدم كنيسة بالعراق؟ كنيسة بالعراق؟ امم. يا محافظة اقول؟ ايه. محافظة بغداد. لا، مو بغداد، مكان مقدس وكنا نروح زيارة يمه. كربلاء. عافيه، صحيح بالفعل. عندنا السؤال الثاني: عدد لي اللغات اللي بالعراق. لغات؟ اللغات. عربية. okay صح. انجليزية. لا، الانجليزي مو مشموله، مو عراقيه. لا، قلت لي لغات ترى. اي. اللغة عراقيه. تختلف عن اللهجة. اي، اللغات العراقيه. لهجات. يعني نقدر نقول لهجات، مو مشكله. يعني هي عربيه. شوف، اذا تعرف ثلاثة اربعة افوزك، شو رايك؟ يعني عربية صحيح؟ okay، عربية. من تروحون للشمال يعني؟ كردية. اي okay، بعد؟ عثمانية. عافية، صحيح. هاي عرفت ثلاثه، بعد؟ سؤال بس، هاي شنو؟ السريانية. هي هاي السريانية، وعندنا الأرمنية والصابئة المندائية ولغة الغجر. تعال نسألك سؤال لاخ ونقول لك رحت ويانا جائزة إذا عرفته طبعا. عدد لي ثلاث أعمال للنحات العراقي محمد غني حكمت. ثلاث اعمال إذا يعني شنو مستوى؟ اللي هو مسوي تماثيل مالته يعني. مثلا ايه. مثال نصب الحرية. لا، المتنبي. المتنبي. بعد اكو اثنين والكرادة صايرات، اثنيناتهم الكرادات ومعروفة. مثال ساحة الواثق يعني. لا لا، بعد ليش ساحة واثق بيها تمثال؟ ها؟ ساحة واثق بيها تمثال؟ ما ادري، ما اندل. okay. الشهيد. لا لا، بالكرادة. كرادة. حتى اكو فد دجاج مسميه على اسمها. بعد تردون؟ حتى دجاج سويت له دعاية. يعني حد ابعد شيء المنصورة. okay، راح اسهل وياك اني. كهرمانة. ساحة كهرمانة. اكو فد شيء على ابو نواس كلش معروف وكل العالم تروح له. ابو نواس. ايه، فتمثال معروف هو هناك. الشاعر ابو نواس، ها؟ شنو اساميهم؟ هم اثنين. والله اني سهلت وياه. ابو نواس. اي. اسمه. اي. الثاني ما اعرف اسمه. مو ابو نواس، هو ابو نواس بس هو مو اسمه ابو نواس. شهرزاد. شهرزاد. اوه، اعطوني الجائزة الي. الف مبروك الجائزة الي عيني، جيبوا هاي الجائزة، هاي الي، ها مو إله. يابا الف مبروك، ربحت اني جائزة من شركة بقداش، راح اروح سفرة سياحية للشمال. يلا، اني حبيت افوزك لان ما حبيتك تخسر، ما اعرف ليش. يلا، شكرا جزيلا وان شاء الله سفرة سعيدة يا رب، واتمنى تقرا يعني وتحاول ترجع معلوماتك شوية. اسمها بس انجليزي. روح شوي للكرادة حتى تندل. ما عندي وقت. يلا okay، شكرا جزيلا. مرحبا. اهلا وسهلا. شلونك؟ الحمد لله. شنو الاسم بالخير؟ سيف الدين صلاح. اهلا وسهلا، شنو هواياتك؟ أنا هوايتي فنون قتالية، بس يعني وظيفتي مدرس اجتماعيات. حلو. احنا هنا هاي جائزتنا. ان شاء الله. okay. ان شاء الله، واذا حتى ما ربحنا جائزة شوفتكم كفاية والمشاركة شكرا كفاية. جزيلا، شكرا جزيلا. عندنا كم سؤال حابين نسالك اياهم. تفضلي. وان شاء الله تعرفهم. ان شاء الله. من هو الذي اسس الدولة الاكديه على انقاض مملكة سرجون الاكدي. صحيح بالفعل. مع اليوم كان سؤال عرفنا يعني انا ما اقدر اتناقش. وبالعهد مالته ملحمة قلقامش هم دونت نفس العصر مالته. هاي. ما هي اللغة التي كانت يتحدث بها المسيح؟ السرياني. لا، اللغة الاراميه القديمة. الآرامية. مو الاراميه القديمة وكل حديثه. صحيح. شطرت قسمين. صحيح بالفعل. هذا. عندنا سؤال ثاني يقول: ما هي المباراة الأولى التي أقيمت على ملعب الشعب الدولي؟ بنفيكا، لا صح. عفواً، بنفيكا والعراق. أيوة بعد؟ إيه. هاي على مستوى دولي. أيوة بعد اكو بعد. ايه. رشيد يعني البرتغال. البرتغال. okay، الف مبروك، باحت ويانا جائزة مقدمه من شركة بقداش. احنا الاسعد، شكرا جزيلا، اهلا وسهلا، مع السلامة. نقدر نقول مرحبا، تعالوا ويانا خلينا نشوف هذا الشاب، ننزل له ونقول له مرحبا. مرحبا. اهلا، مرحبا، شلونك؟ شنو الاسم بالخير؟ محمد ياسر. اهلا وسهلا محمد، شنو هواياتك؟ لاعب كرة سلة. حلو. وتنس همين. okay، بعد شنو عندك على اشياء؟ والله يعني جامعة، طالب جامعي. حلو، شنو علاقتك بالتاريخ؟ تاريخ مو كلش. صدق؟ طالب علمي والله. لا اليوم حسألك اسئلة بالتاريخ. يجوز اجاوبه. يلا okay. عندنا اول سؤال يقول: اين تقع اقدم كنيسة بالعراق؟ اقدم كنيسة حخمن انا، مستحيل اعرفه. ايه؟ بس هي مو بغداد. اكيد نبغى نقول ولا شمال العراق. بابل. بعد؟ جنوب. هو مكان مقدس. كربلاء. عافية، صحيح. الحمد لله، شو ما دام قلتي مقدس هاي. شفت عرفتي. ايه. عندنا السؤال الثاني: كم عدد اللغات بالعراق؟ هواي لغات، يعني دائما احنا نشوف هواي ناس يحكون كل واحد بلغه معينة. تقدر تعدد لي اكثر اللغات؟ هم تقريبا 7. عربي. okay. كردي. صح. ارمني. okay. هو اللغة المسيحية مو؟ السريانية. السريانية. اكو يحشون انجليزي، نحسبها لا؟ لا لا، انجليزي احنا. okay، العراقية. ايه العراقية. والله ما اعرف بعد. جماعة الجنوب، بس هاي لهجات مو لغات. لا انا عندي لغات. لغات ما اعرف انه بس ان زين، من تروح يعني مثلا شمال العراق اكو كردي. عافية. قلت الكردي. okay، شوف لنا اكو بعد 2، عادي نسامحه فيهم لو لا؟ مشوني. يلا okay. عندنا السؤال الثالث يقول: في اي عام بنأت ساعة القشلة في بغداد؟ ساعة القشلة هي كلش قديمة. اصلا ايه. يعني ما قاريها بالتاريخ؟ بالاعدادية متوسطة. والله تجيتوا على اكثر واحد مو زين بالتاريخ. 900 1900؟ لا لا. اقدم؟ اقدم. هواية؟ كلش هواية. 500؟ لا. فوق جوا اصعد 600؟ بعد اكثر؟ 700. بعد اكثر. يعني ما قلت ليش 900؟ 1800 و اي عشرينات؟ لا اكثر. خمسينات. اكثر. 1800 و فشي بال70. لا فشي بال60. بال60؟ 65؟ لا. جوا فوق. يعني نوقف على 1 2. 1861. 61. okay. عندنا خلينا نشوف لك سؤال ثاني. وشوي فشي معروف. المشكلة هو كله يعني تاريخي. نجرب. ما هي أقدم مدينة في العراق؟ أعرفه. أقدم مدينة بالعراق. إيش؟ هو المفروض عاصمة بغداد؟ لا. معقول البصرة؟ شوف اكو جامعة مسمية على اسمها، احنا صرنا نسوي اعلان الجامعة. بابل. لا. جامعة. يعني ظهر انت ما عندك حظ اليوم، انا ما لي علاقة. ظاهر وهم مو زين بالتاريخ. انا شو عندي نية افوزك، حاولت اساعدك هواية. حقك شي ادري والله، بس شنو اريد اعرف الجواب. الجواب مدينة اوروب. اوروك. شكرا جزيلا. عفوا. تعبناك، وان شاء الله يا رب حظ اوفر. ان شاء الله، ممنون منكم. مع السلامة. هلا. انا جايتك. ليش؟ مرحبا. ما اسوي والله، ما اسوي. والله مرحبا. ممنون والله ممنون. انا مرحبا. مرحبا. okay. شفته احرجته وخليته. شلونك بالتاريخ؟ اسئلة التاريخ. زين يعني. شنو مواهبك؟ لاعب كرة سلة. حلو بعد؟ منتخب وطني وطالب متميزين. حلو ما شاء الله. شوف، عندنا كم اسئلة من التاريخ حابين نسالها شوية حتى شوية نذكر الجمهور ان شاء الله. هاي التفاصيل الحلوة دائما تنسي. ماشي. فعندنا اول سؤال يقول: اين اقدم كنيسة تقع في لا، شلون هاي؟ قرأت السؤال بالعكس معودين، بس طول. من هسه ما اعرف. اقدم كنيسة بالعراق. اقدم كنيسة بالعراق. أين اتوقع تقع؟ بالموصل. لا. لا. مكان مقدس. كربلاء. بالفعل صحيح. السؤال الثاني: عدد لغات في العراق، كم عدد اللغات في العراق؟ عربية، انجليزية. لا، انجليزي مشمولة بالعراق. لغات عربية. عراقية يعني. okay، لهجات. عربية، كردية. آشورية. اللي هي السريانية. سريانية. ايه، مو مشكلة، هاي صارت ثلاثة. بعد؟ بعد وحدة. منا سبعة. انصدم بيه الولد. ما اعرف. ما عرفتها؟ okay، خل اقول لك اياها، هي الكردية، التركمانية، السريانية، الارمنية والمندائية ولغة الغدر. نعم. okay؟ في اي عام تم بناء ساعة القشلة في بغداد؟ ساعة القشلة في مو بغداد. التسعينات، اقدم من التسعينات. اتوقع 73. لا، 1800. 1888. لا، اقل. 85. اقل. 83. اقل. 82. اقل من الثمانينات ومن السبعينات بعد. واي وضحت له. ما اعرف. والله انت مبين انت يعني المفروض تعرف، عندك معلومات قوية. مو بالتاريخ العراقي يعني. okay زين، okay، قل لي ما هي اقدم مدينة في العراق؟ اقدم مدينة في العراق بغداد. لا، غير بغداد. كربلاء. لا. نجف. مدينة تورو. شكرا جزيلا، تخسرت يا رجال. هذا البرنامج برعاية شركة بكداش للسفر والسياحة. شو رايك ناخذك السفرة؟ يلا، ما عندي. جاهز تروح سفره ولا لا؟ okay، ماكو مشكلة. شنو معلوماتك بالتاريخ؟ يعني زين. يعني نص ونص لو؟ نص ونص. نص ونص. نعم. okay، عرفنا عن نفسك اول شيء وبعدين ندخل انا بالاسئلة. علي من بغداد. اهلا وسهلا علي، شنو هواياتك؟ الرياضة. okay، غير الرياضة شو تحب؟ يعني احب قراءة الكتب. حلو. اليوم اسئلتنا تحكي عن التاريخ، حابين شوية نذكر جمهورنا ومتابعين قناة العراقية السريانية بهاي الاشياء اللي دائما هي التاريخية الحلوة، اللي دائما تنسي، حقيقة في حال ما تنسي. okay، فعندنا اول سؤال يقول: وين اقدم كنيسة تقع في العراق؟ اقدم كنيسة. اقدم كنيسة حسب معلوماتي بغداد يعني اتذكر. لا، هي مو بغداد، مكان مقدس. مكان مقدس، نجف الاشرف يعني. قريب. كربلاء ممكن. منو؟ كربلاء. صحيح بالفعل. السؤال الثاني يقول: عدد لنا ثلاث اعمال للنحات العراقي محمد غني حكمت. يعني ترى معروف كلش. انا ما اعرفها. شوف، راح اعطيك واحد من التمثال اللي هو مسويه، تمثال المتنبي. اي، اكو بعد. المتنبي. بعد اثنين بالكرادة هم. يعني كهرمانة. اي okay. صح، كهرمانة، وبعد واحد ثاني والاخير. كهرمانة، المتنبي. اي. والثالث انا هم بالكرادة. هم الكرادة. اي. وهذا المكان الوحيد اللي هو كلش معروف بالكرادة وكل الناس تروح له، حتى تجي من خارج العراق وتروح لهذا المكان. ابو نواس قلنا مو؟ اي، ابو نؤاس. شنو اكو في تمثال هناك كلش مشهور؟ وانا ذكر ابو نواس يعني. اي. شلون شلون؟ شهرزاد. شهرزاد. وشهريار. شهرزاد، شهريار. تمام. okay، عندنا السؤال الثاني يقول: كم عدد اللغات في العراق؟ اللغة الكردية، اللغة السومرية، اللغة اللغة الكردية. بعد؟ واللغة يعني اللغة. اي، الكردية. ولا هاي اللغة اللي احنا بدنا نحكي بيها اللي هي اللغة العربية تعتبر. okay، وبعد؟ والآشورية. اللي هي السريانية. السريانية، نعم. تمام، بعد؟ الموصل هم تعتبر لغة واحدة اللي هي تقريبا لا. التركماني. التركماني. نعم. صحيح. بعد؟ بعد ثلاثة عندك وتربح الجائزة يعني. التركماني. إيه. الموصل هم نفسها. لا، ما نريد الموصل غير. الجنوب هم شيء يعتبر غير لغة لو امشيها لو لا؟ عندنا الارمن نعم. والصابئة المندائية واللغة الغجرية. غجرية. ونقول لك ألف مبروك الجائزة ونتمنى لك سفرة سعيدة 4 أيام شمال العراق. أهلا وسهلا، شكرا جزيلا. حبيت اختم حلقتنا اليوم بهذا المكان اللطيف، بس هذا الارنوب يتحارش بي، يضربني هاي براسي، يضربني براسي. هاي شنو؟ هلا، شو رايكم نختم الحلقه انا وياك؟ تعال يا أنا، تعال تعال هنا. شنو اسمك؟ صهيب. الله، شلون اسم حلو. تعال هنا صهيب، خلينا بالنص. هذا الارنوبي اللي يضربني، تقبل؟ لا. ما تقبل؟ لا، ما أقبل. شو ضربك قاعد شلون؟ شنو هواياتك؟ شنو تحب؟ انت بيا صف؟ انا رحت الاول متوسط، الحمد لله نجحت. ما شاء الله. هوايتي التدريب مال كيكو شنغاي. اوه لا عيني، سبع سبع، انت سبع، تدري لو لا؟ شكرا. يلا تختم وياي الحلقه، شنو رايك؟ اي عادي. يلا اختم لهم الحلقه، هاك هذا المايك لك واختم لهم الحلقه. طبعا هنا وصلنا لنهاية الحلقة، ان شاء الله تعجبكم ومع السلامة. مع السلامه، bye bye.